بكم في القناه ديالي، قناه جوات رجاء الابراهيمي. ونبغي اول حاجه نشكر كاع الناس اللي تفاعلوا معايا، والناس اللي خلاو ليا دي كومونتير، لي كومونتير اللي كيزيدوا يشجعوني. ونبغي نقول لكم كاملين شكرا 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 بزاف. اليوم غادي نشوفوا الطريقه ديال التحضير ديال حلوه ديال لاكريم بطريقه بسيطه جدا وباقل تكلفه. يعني هاد الحلوه كتجي زوينه بزاف، كتجي لذيذه. غنشوفوها بطريقه غنديروا واحد طبقه غتكون مقرمشه، وطبقه غتكون باللاموس والشوكولا، والطبقه الثالثه غادي تكون ان شاء الله بكلاصاج ميغوار. خليكم معايا دابا غادي نبداو نشوفوا المقادير اللي غادي نحتاجو لا جينواز. غادي نحتاجو لا جينواز، غنحتاجو 4 ديال البيضات، كاس ديال السنيده، عندي هنايا 100 غرام ديال الشوكولاط غبره اسود، وعندي هنايا زلافه ديال الطحين. غادي نديرو اول حاجه غادي نشدو 4 ديال البيضات وغنديروهم مع كاس ديال السنيده وغنديروهم في الخلاط الكهربائي اولا الباتور، وغادي نخليهم 10 ديال الدقائق. غادي نبداو نضربو 10 ديال الدقائق حتى يضاعف لينا الحجم. من بعد كنزيدو عليهم طحين وكنزيدو الشوكولاط الغبره. خليكم معايا، انا غادي دابا انا غادي نخلط البيض مع سكر السنيده، غنطلعهم بالباتور وغادي نوريكم كيفاش غادي تجي الطريقه. بعد ما كنخلطوا البيض مع السنيده، هانتوما كما كتشوفوا معايا هو كيجي على هاد الطريقه هذه، كيجي كيضاعف في الحجم ديالو. كتخليوه تقريبا 10 ديال الدقائق كتضربوه في الباتور، كيجي على هاد الطريقه هذه. انا خلطت ديجا هنايا، خلطت الشوكولاط غبره مع الطحين، وغادي نبقى نضيف شويه بشويه. وانا كنخلط دائما في اتجاه واحد، كنمسها كامل لتحت من التحت باش داك البيض ديالنا ما كيهبطش لتحت. كنخلطوا على هاد الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. كنكملوا ديك الكميه اللي عندنا ديال الطحين، وكنستمروا في التخليط. مشاهدينا الكرام، من بعد ما خلطنا لا جينواز ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا نتوما كما كتشوفوا معايا. كتجي هكا خفيفه. ودابا غادي نديروها في اللاطه. خليكم معايا، انا غنوريكم الطريقه باش غنديروها. هانتوما كما كتشوفوا معايا ديجا درت الاطار ديالي اللي غادي ندير فيه، اللي غادي نصاوب فيه الخليط. كيكون على هذا الشكل هذا، ولا تقدروا ديروا اي اطار عندكم متوفر في البيت، يكون هكا ولا يكون داير ولا اللي عندكم في البيت. كنصبوا الخليط في الاطار. كنوزعوه على هذا الشكل هذا نتوما كما كتشوفوا معايا. كنوزعو على الاطار. لما كنحطوا لا جينواز ديالنا في الطاوه كتجي على هذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. كنوزعوها على الاطار بحال هكا، وكندخلوها الفران لمده ديال 15 دقيقه على درجه حراره ديال 180 درجه، لان لا جينواز ما خصهاش طيب بزاف، خصها تبقى شي شويه رطبه. مشاهدينا الكرام، غادي ندوزو باش نحضروا الطبقه الثانيه، الطبقه المقرمشه اللي غادي نديرو في الكاطو ديالنا. هاد الطبقه هذه كتجي زوينه بزاف ورائعه ولذيذه. ما كرهتش انكم تجربوا الوصفه وتحضروها باش تعرفوني علاش كنهضر. المهم في هاد الطبقه هذه غادي نحتاجو 200 غرام ديال الشوكولاط اسود، شوكولا يكون ممتاز، 200 غرام ديال براليني
وبالنسبه للبخاليني اللي ما عندوش متوفر يقدروا يستغنى، اي واحد ما عندوش مثلا بخاليني يقدر يستغنى عليه، ماشي ضروري يدير بخاليني. البخاليني ان شاء الله الا بغيتوا الطريقه ديال التحضير ديالها راه حتى هي ساهله، خليوها ليا في لي كومونتير، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي نوريكم نشارك معكم التحضير ديال الوصفه ديال البخاليني. وعندي هنايا 200 غرام ديال الفويتين. تقدروا حتى هو اللي ما متوفرش عنده الفويتين يستعمل غير كاوكاو كونكاسي ولا لي زامون ديفيلي، راه بحال اي حاجه متوفره عندكم تقدروا تستعملوها. وهنا عندي اللوز راه عندي هنا 250 غرام ديال اللوز، ديجا خديتها وحمرتها، وكناخذوا معاها 4 كاس ديال سنيده مع معلقه كبيره ديال الزبده، كنشدوهم كنديروهم في المقله وكنخليوهم حتى كيتجانسوا مع بعضياتهم، كيغلاو واحد شويه، واحد تقريبا 2 دقائق، وكنرميو عليهم هذاك اللوز. من بعد نخليوهم واحد 10 دقائق حتى كيغلاو شويه، كنحيدو هذاك اللوز وكنهرمشوه. ملي كنهرمشوه كيجي على هاد الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا انتما. شوفوا اللوز كيفاش تيجي هكا مهرمش، عرفتي كيجي فيه واحد المذاق زوين، كيجي رائع، مذاق رائع. دابا خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه كيفاش غنوجدوا الطبقه المقرمشه. مشاهدينا الكرام، بعد ما كطيب لاجينواز ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا، هانتوما كما كتشوفوا، كتجي هكا على هذا الشكل هذا. هي ما خصهاش طيب بزاف، خصها تكون شويه، تجي شي شويه رطبه. المهم انا غنحيد هذا الاطار باش تشوفوا معايا كيفاش كتجي. هانتوما كيفاش كتجي البسكويت لاجينواز كيجي على الطريقه هذه. دابا غادي نسقيو لاجينواز ديالنا. انا هنايا درت نص كاس ديال الحليب مع معلقه صغيره ديال القهوه باش يجي فيها داك لوغو ديال القهوه. نتوما شوفوا معايا كنسقيوها على هذا الشكل هذا، حيت باقي غادي نزيدو الشوكولات، الطبقه اللي فيها الشوكولات. الشوكولات كيتواتى مع لوغو ديال القهوه، كيجي بنين بزاف. بعد ما خلطنا الشوكولات مع البخاليني هانتوما كما كتشوفوا كيجي على الطريقه هذه، هانتوما كما كتشوفوا معايا. وهنايا راه خلطت الفويتين مع اللوز، هانتوما كما كتشوفوا معايا هما خلطتهم الفويتين مع اللوز. تقدروا ديروا اي حاجه عندكم، كاوكاو كونكاسي ولا لي زامون ديفيلي اللي عندكم، اي حاجه كتقرمش ديروها. دابا انا غنخلط الشوكولاط والبخاليني مع داك الخليط اللي عندي اللي مقرمش. هانتوما كما كتشوفوا معايا كنخلطوا على الطريقه هذه. عرفتي راه كتجي واحد القرمشه كتجي لذيذه بزاف وزوينه بزاف. بعد ما خلطنا اللوز ديالنا اللي محمر مع الفويتين مع بالشوكولاط والبخاليني كيجي على هاد الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. هانتوما كيتخلط كيجي غزال، كيجي زوين بزاف. غادي غنديروا الطبقه ديالنا في لاجينواز كما كتشوفوا معايا. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه. غادي نقطعوا كامل في لاجينواز بعد ما سقيناها مزيان. غادي نكبوا الخليط بعد ما هانتوما كما كتشوفوا معايا كنسرحوا هذاك الخليط ديال اللوز مع مع الفويتين كنسرحوا على لاجينواز بحال هكا. هانتوما كما كتشوفوا معايا كيشد الفورمه ديال لاجينواز كلها. بعد ما وضعنا الحلوه ديالنا في الثلاجه، بعد ما وضعنا ديك الطبقه المقرمشه درناها في الثلاجه
ودابا غادي تشوفوا معايا الطريقه ديال التحضير ديال لا غاناش. كما كتشوفوا معايا انا ديجا وجدت هنايا لا كريم فريش. لا كريم فريش كناخذوا لا كريم شونتي، هذاك اللي كلشي كيعرفوه كيدير 13 درهم، وكنديروا معاه السيترو ديال الحليب وكنطلعوه بالباتور. كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا انتما، كيجي على هذا الشكل هذا. وكندوبوا الشوكولات، انا استعملت شوكولات داك النوع الممتاز، هانتوما كما كتشوفوا معايا هو دوبته. وغادي نزيدوه على هاد لا كريم فريش، نزيدوه على لا كريم فريش ونخلطو. وغنبداو نخلطو على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. بعد ما خلطنا لا كريم فريش ديالنا مع الشوكولا كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نبداو باش نديروه لا الحلوه ديالنا، هانتوما كما كتشوفوا معايا. غادي نسرحوه بسباتول هكا كما كتشوفوا معايا. بهاد الطريقه هذه حتى كنوزعو كاع على شي ضروري يجي مقاد بحال ديال الباتيسريات، لان غادي يكون تزيين من الفوق ديال الحلوه، ما غاديش يبان هذاك الا جات ما مقاداش. واخا تجي ما مقاداش بحال الباتيسريات ماشي مشكل. هانتوما كما كتشوفوا نكون هكا. ونستمروا على نفس الطريقه حتى نوزعوه كاع على الكاطو ديالنا. مشاهدينا بعد ما كنديروا الكريمه على لا فلاجينواز ديالنا، على لا جينواز درنا الطبقه الاولى اللي مقرمشه اللي مكونه من اللوز والفويتين مع الشكلاط مذوب. دابا كنديروا من بعد لا كريم كما كتشوفوا معايا وكندخلوها للثلاجه حتى كتشد راسها. عاد كنخرجوها كما كتشوفوا معايا، حيدتها من الاطار اللي كانت فيه ودرتها على هذا الشكل هذا، لان باش نكونوا ملي نكونوا تنخويو الكلاصاج ما تخربقش لينا. خصها ضروري تكون على شي حاجه هكا عاليه وبحال هكا. المهم انا درت اللي عندي ديفانيت به، درت هاد الصينيه كما كتشوفوا معايا من تحت لان غيهبط عليه هذاك الكلاصاج، ودرت هاد اللومول هذا هو هنايا الوسط، وباش تكون هكا تجي هكا من الفوق. دابا خليكم معايا، انا ديجا صاوبت الكلاصاج، هانتوما كما كتشوفوا معايا ها هو. من بعد انا غنعطيكم الطريقه ديال الكلاصاج كيفاش كيتصاوب، طريقه سهله جدا. صافي هانتوما تشوفوا معايا كيفاش غادي ندير الكلاصاج. كنبداو نوزعوه على هاد الطريقه هذه الحلوه. بعد ما وزعنا كما كتشوفوا معايا، بعد ما وزعنا الكلاصاج ميغوار فوق الحلوه ديالنا، دابا غادي ندير انا فضلت انني غنزوقها بالفويتين من الجناب. كما كتشوفوا معايا انا غندير الفويتين من الجناب، الفويتين انتما كما كتشوفوا معايا كنديروا الفيوتين على هذه الطريقه هذه، كنديروه في الجناب. وتقدروا ديروا اي حاجه متوفره عندكم، اللوز ولا كاوكاو كونكاسي ولا لي زامون ديفيلي، اي حاجه متوفره عندكم تقدروا ديروها. انتما كما كندوروا على الحلوه كلها على الاطار، انتما كما كتشوفوا معايا. المهم انا راه ديجا دورت على الاطار كامل الفويتين على الاطار كله. دابا غادي تبقاو معايا باش نشوفوا الطريقه ديال التزيين ديال الحلوه ديالنا.
مشاهدينا الكرام، دابا غندوزو للتزيين ديال الحلوه ديالنا. انا كما كتشوفوا معايا انا درت شويه ديال لا كريم في لابوش. انتما غادي تشوفوا معايا الطريقه كيفاش غادي ندير. انتما مشاهدينا الكرام كما كتشوفوا معنا الحلوه كتجي على هذا الشكل هذا. التزيين ديال لا كريم تقدروا ديروا اي شكل بغيتو اللي متوفر عندكم. انا متوفر عندي هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا ديال البوق، كديروا في لابوش وكتزوقوا على هذا الشكل هذا. وهادو درتهم بالشوكولات نزوقوا بهم. هذا شوكولات عادي كديروا فيه لي فخوي كونفي ولا تديروا فيه. انا درت شويه ديال الفويتين، عندي شويه ديال الفويتين شاطليه ودرتهم في الثلاجه وكنزوقوا بهم على هذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. دابا خليكم معايا باش غنشوفوا الشكل النهائي. بعد ما كنكملوا التزيين ديال الحلوه ديالنا كما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديالها. تزيين بسيط جدا بطريقه جد بسيطه. كنخدموا بداكشي اللي عندنا كما كتشوفوا معايا. انا درت هنايا زوقت بلا كريم فريش هنايا في الجناب، ومن الجناب لتحت درت شويه ديال الفويتين. تقدروا ديروا لي زاموديفيلي ديروا اللي عندكم. وهنايا راه الشوكولا هذا عادي درت فيه شويه ديال الفويتين. وهذا هو الشكل النهائي، ونتمنى ان الوصفه تكون نالت اعجابكم، ونتمنى انكم تجربوها لان بصح كتجي زوينه وكتجي لذيذه. وحتى المقادير اللي فيها مقادير بسيطه جدا. في الاخير غادي نقول لكم سنه سعيده بالصحه والسلامه وباحسن المتمنيات ان شاء الله. والى اللقاء مع فيديو جديد وشهيوه جديده.